خياتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. انا الحمد لله مع فواياج مع الجريان. ربي قدرنا وخلاص. نحبوا تهمبير، ما عندي ما نقول لك. نحبوا يولو كنخلقوا حنا من عندنا الشغل. المهم بزاف اللي قالوا لي تعيشي حطينا هذيك الخلطه اللي بنتي راهي تاكلها تاع السعله، السعله الناشفه، السعله هذيك المحرحره اللي في الصدر، الحساسيه القويه، ازماتيك. انا بنتي يعني شوفوا حساسيه وازماتيك. تعرفوا كنت ملي كانت في عمرها قريب 3 سنين ندير لها زوج انواع تاع البومبا، والله غير زوج انواع تاع البومبا. ملي درت لها هاد الخلطه يعني مجربه وماشي كيما نقولوا من راسي ولا مدوها لي، مع الول خدموها لي من بعد الحق مدوها لي، وليت نديرها. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. كيما نقولوا شكيت بها ربي سبحانه، يعني ما شاء الله. ما تقبضها هذيك هذيك السعله، شتيكو هذيك السعله كيفاش هكذايا. يعني انا غير تسعله ديك السعله خاف ما نكذبش عليكم، الا كانت تجري الا كانت تلعب تقبضها باسكو ازماتيك. مي بهاد الخلطه الحمد لله تبدا من السن تاع 3 سنوات فما فوق. هاني قلت لكم نبداو على بركه الله. عندنا زيت الضرو. زيت الضرو يكون هذاك الحر، يعني روحي عند العشاب اللي تعرفيه ولا ناس هكذا وصيهم يجيبوا لك شويه تاع زيت الضرو. عندنا العسل الحر بيان سور يكون حر، ماشي عسل وخلاص. وعندنا زيت الزيتون، زيت الزيتون تاني يعني الحرة، زيت الزيتون وخلاص. هاي لك هادو 3 مكونات تشكي بيهم ربي وتدعي لي بيهم، يعني ما شاء الله. نبداو. عندنا 4 مغارف تاع عسل، تقابلها 2 مغارف تاع زيت الضرو و2 مغارف تاع زيت الزيتون. مثلا عندنا 8 مغارف عسل، تقابلها 4 مغارف تاع زيت الضرو، تقابلها 4 مغارف تاع زيت الزيتون. يعني الزيت الضرو النصف تاع العسل، فهمتوني؟ النصف ديالو. عندنا 20 مغرف تاع عسل، تقابلها 10 مغارف زيت الضرو و10 مغارف زيت الزيتون. هذه هي وصفة بإذن الله. لما ريحتيش أروحي ليا. قلت لكم من 3 سنوات حتى المولى 90 سنة، من 3 سنوات حتى المولى 90 سنة. عندنا تاع 3 سنين كيما نقولوا 4 سنين 5 سنين، كيما انا بنتي راهي دوك 8 سنين. عندها هاد المغرف الصباح في الظهر كي نفطرها نعطيلها، وعندي في الليل كي تجي خلاص راح تحكم بلاصتها وترقد. سبحان الله. الا كانت هذيك السعله اللي كنت نديها للسبيطار، والله كنت نديها للسبيطار يديروا لها هذاك لايغوسول، يديروا لها واحد الكاشف لايغوسول تستنشقها. الدواء يعني ما عندي ما نقولكم، سفريت بها ملي كانت في عمرها 4 شهور. شغل عرقت ولا والله ما على بالي، وخلاص تغلقت لي الطفله. او ميم طون تاني كيما نقولوا وارثه، يعني الجد الاب بالبومبا. مي بنتي اللهم لك الحمد نحيتها لها نهائيا ملي نشفى لها. قفلت هكذا 4 سنين خلاص بنتي البومبا. يعني الحمد لله هذا هو دواها. الا بالك كيما نقولوا قراجم ولا هذه باينه لازم طبيب. هذه هي. عندك هذيك الحساسيه تاني قلت لك القصحه، عندك هذيك السعله، عندك اللازم، يعني تجربيها ما شاء الله ما شاء الله. يعني هاد الخلطه خلاص ما نبدلهاش باي حاجه. ديريهم هكذا في بلاره ومدي لوليداتك. الا كنتي انت كبيره في السن كيما نقولوا مغيرفه تاني في الليل، مغيرفه في الليل صغيره ومغيرفه الصباح، هذا ما كان مده 3 ايام تشوفي الرحمه نزلت عليك. ربي يجيب الشفاء ان شاء الله كامل وليداتنا، واللي مضرور ومعطوب كيما نقولوا ربي يشفيه ان شاء الله ويرفع عليه الضر. هذه هي يعني وصفة بإذن الله بإذن الله مجربة.
بارطاجيها، يعني كيما نقولوا تعم الفايدة سيرتو اللي راهم يعانوا مع وليداتهم. هنا كان الحال شباب احنا كي يكون الحال شباب الناس تخرج، الناس تروح كيما نقولوا تقضي. لا احنا كي يكون شباب جبدي الزربية، غسلي الحيوط، ارمي الماء جبدي الماعن، يعني ما عندي ما نقولكم، جبدي الكوانات، سيقي مور الكوانات، جبدي الخزانه، بدلي الخزانه، يعني الله المستعان. هنا كان البلاكار ديالي مخروب ما عندي ما نقولكم. واني باذن الله قلت نخملو، يعني قلت نخملو ونشاركو، شاركتو ديجا معاكم. شوفوا الكواليس ما عندي ما نقولكم، والله غير ديريكت وريت لكم. راني حابه دوك واحد التلايق ماشي هو تواسيري نفرشو او ميم طون العتبه تاعو تجي كي تلقى. لا راكو شايفينهم كي تلقى ويتباع في المارشي تاع باجاراح، كي تلقى كي نديرهم نرمي هذيك التلقى هكذا الفوق والتحت او ميم طون راهو تواسيري نفرش من هيك باذن الله. كي نخرج نشريه مع الوقت قاعده نستنى، قاعده لا وخلي بعد قلت انا الليكتا، انا ما رانيش خارجه راني غير نحلم. كي نتكسل نبدا نحلم، قلت مالا نخملو ومن بعد كي يكتب لي ربي هذيك الخرجه نشري كيما نقولوا والله ما على بالي لا 2 مترات الفوق و2 متر حتى نكيل، ومن بعد غير كيما نقولوا جهه نرفد ونحط، جهه نرفد ونحط وخلاص. هاوليك خملتو يعني بالطبع والشام، وجبت ميعنات تاع رمضان وجدتهم حطيتهم، بعد برك ندخلهم الكوزينه. هذا ما كان يعني الحمد لله، برك حنا نديروا الكوراج لبعضنا. هذا ما كان ربي قدرنا. وانتم قولوا لي مناكو لاحقين، انا صافا الحمد لله كملت، يعني كملت تقريبا 70% كملت. مازال لي برك باذن الله نشارك معكم الطويان تاع البلاكار. هاهم ديك المعنات اللي جبتهم هاد المره. قلت ما نكتر، ما نروح نشري، ما نكذب، هذاك البول وقتاني وجدته. قلت يعني اللي عندي وباش كانت، اللهم لك الحمد. يعني احنا نصوموا على الطاعه وعلى العباده وخلاص. هذا ما كان. هذيك السله عمرتها كاع بدوزان تاع الكاطو، غطيتها وخبيتها. جبت كلش هاد المره في البلون، قلت خليه هدي الدرايه تاني ناسبيريها وخلاص والحمد لله. ربي يقدرنا ان شاء الله، وربي يقدركم، ونتلاقاو في روتين واحد اخر. وما تنساوش هذيك الوصفه اللي عندها هذا المشكل، يعني راهي ما شاء الله. نتلاقاو في روتين واحد اخر، ما نقولكم غدوه، ما نقولكم غير غدوه. تهلاو في روحتكم وسلام خياتي.